الحمد لله. إذا رضي فهو الحليم الستار، وإذا غضب فهو العفو الغفار. لا يشغله غضبه عن الحكمة والعدل، ولا منتهى لكرمه في الكرم والود. يقول: يا عبدي عرفتك قبل أن تعرفني وما عرفتني. يا عبدي أنا أقرب منك إليك وما رأيتني. يا عبدي لا تتجرأ علي، فأنا الذي خلقتك وإلي مرجعك، فأنا الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالبقاء وكتب على جميع ما سواه الفناء. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه، هذا النبي الأمي التقي الهاشمي الذي خاطبه مولاه العلي بقوله: إنك ميت وإنهم ميتون. أحبتي في الله، لن أتحدث عن الموت، فالكل يعلم أنه راحل، والكل يعلم أنه ميت. أما لك فيما مضى عبرة؟ أما لك في أخيك وأبيك وجارك عظة وعبرة؟ الكل راحل، والكل واقف بين يدي الله، وحتما مهما طالت دنياك بأنك ملاقي مولاك. تدبر معي ما أقول، وأعرني القلب والسمع والفؤاد. انتبه، هتعيش 60 سنة هتموت، هتعيش مثل ما عمر نوح هتموت. مش المشكلة في الموت، المشكلة انت هتعمل ايه بعد الموت، هتعمل ايه في القبر. انت مفكر العملية كده اللي بموت بيرتاح يا عم الشيخ وخلاص؟ يا مولانا، هو حد راح هناك وشاف؟ بس انتوا اللي بتكبروا العملية. لا، العملية انا ما بكبرهاش. اول ليلة في القبر استعد لها يحيى بن زكريا. خلي بالك، يحيى بن زكريا نبي من أنبياء الله، قال الله عز وجل عنه: سيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. طب انت ربنا قال فيك ايه وانت عملت ايه لله؟ انظر ماذا كان استعداد يحيى لأول ليلة في القبر. شوف صاحب المال، شوف صاحب العمارات، افتح التربة تلاقي رطبة، عظمة، الكفن مخرج، الدود كله اهو، اللي كان بيتباهى بصدره وجاهه وماله اصبح حتة رتبة. ميل الركبة على جنب وادفن غيره، ما انت هتيجي. يحيى بن زكريا في 10 من عمره قال له الصبية: تعال بنا يا يحيى لنلعب. فقال يحيى بن زكريا: ما خلقنا للعب. يحيى بن زكريا يستعد لأول ليلة في القبر. ابنك اللي انت باني له العمارة 4 أدوار بانيها من حرام من حلال، كنت عمال تخبط شمال ويمين،
عشان تكمل العمارة. اهو واقف في الميتم وكون جلبية وانت مزنوم هناك. حد عارف انت في جنة ولا في نار؟ وحد الله. ما تنامش، ده في خوف ومحدش هينفعك، لا زوجة نفعك ولا مال نفعك، الكل سيرجع. واحنا بندفن النهاردة امنا الراحلة، ربطنا الكفن بثلاث اربطة وكتفناها واحنا اللي مودينها بايدنا وحطيناها في القبر وقفلنا عليه. ومين اللي انفرد به؟ ما توحد الله. انت مكسل تقول الله يا اخي؟ قسما بالله بكره في القبر ما تعرف تنطق والله. بكره في القبر هتتمنى ان تقول الله، لن تستطيع. عارف ليه؟ ما هو سايبك 70 سنه في الدنيا، ما قلتش الله ليه؟ قاعد ترغي طول النهار على المصطبه، ده الشغلات في الفاضي، والاخوان والسلفيه وعملوا ده مسكوا فلان ده في الفاضي، ضيعت حياتك في الفاضي. هو انت لما تخش القبر الملائكه هتسالك هم الاخوان عملوا ايه في البلد؟ هو الجيش عمل ايه في البلد؟ لا، هو انت عملت لعيالك ايه؟ ماذا قدمت انت لله؟ يعني انت دلوقتي لو مت بعد صلاه المغرب ودفنك بعد صلاة العشاء، هيسألك الملك صليت المغرب؟ لا. ما صليتش المغرب ليه؟ كنت قاعد بتابع البلد. امال ايه؟ من السياسي ضيعت حياتك في الفوق. شوف العبد، انا مش هطول عليه، العبد وهو على فراش الموت وهو عندما يغرد من ثيابه على خشبة الغسل بيقول كلمة، وهو محمول على الأعناق بيقول كلمة، وهو في القبر بيقول كلمة. نعرفهم بس نوحد الله. اوعى تنام، اوعى تنام، ده في قبر. والله العظيم العملية صعبة جدا. اقسم بالله اول ليلة في القبر اسمع، شاب منها العلماء وبكى منها الحكماء واشتكى منها الانبياء لرب الارض والسماء. انت عارف الشافعي بيقول ايه؟ بيقول فارقت موضع مرقدي يوما ففارقني السكون. يعني غيرت المنامه بتاعتي يوم، عمال اتجلب طول الليل على السرير. ليه؟ غيرت النومه بتاعتي وغيرت الدار، ففارقني السكون يعني الهدوء. بيقول لك اذا كان فارقني موضع السكون بالله قل لي اول ليله في القبر ما يكون. كويل الجلبيه وكويل العبايه، بكره الدود هياكلك ويشربك التراب. وحد رب الارباب. العبد يقول ايه بقى؟ هو بيغسل ويجرد من ثيابه من متع الحياه يقول وفضيحته. ليه؟ لأنه لا يستطيع أن يدافع عن عورته، أم أنه بعد لحظات سيلتقي بجبار السماوات والأرض وليست معه حسنة تستره. وفضيحته. فينادى عليه من قبل المولى سبحانه عبدي أين لسانك الشجي ما أخرسه؟ أين جسمك القوي ما أضعفه؟ أين مالك ما أفقره؟ عمال تقول مالي وعمارات وشرف كفنوب وشرف طوخ. فين مالك؟ ما انت جاي اهو، جاي فاضي اهو، والعيال اللي انت جبت لها المال هم اللي جايبينك عندنا اهو. عملت ايه؟ ضيعت حياتك في الفاضي. يحمل على الاعناق كما فعلنا اليوم. يقول ايه الميت في الليل وهو في الخشبة؟ وخلي بالك الخشبة عندما يحمل الميت في الخشبة يتكلم. جبت الكلام ده منين؟ عند الامام احمد في مسنده بسند صحيح ان النبي صلى. عيب قوي، عيب اما تسمع اسم سيدنا النبي وما تصليش عليه. عيب. البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. صلى عليه بكره يبقى نفسك تصلي مش هتعرف، ما انت قاعد اهو.
قال النبي إذا وضعت الجنازة، بكلام النبي والله في الصحيح، إذا وضعت الجنازة وحملها الرجال على الأعناق تكلمت، فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني. ليه؟ انت عارف الجثة اللي في القبر ديت الدود بياكلها تدير عشان الريحة، ما انا نحطها على المشروع ولا على الترعة كلاب تشد فيها والبهايم تشد فيها، احنا بنحطها بنداري، لان القبر دي نعمة. ربنا بيقول في سورة عبسة ثم اماته فاقبره، حطك عشان الريحة. تعرف ابنك يقول الله يرحم ابوي لو فتح عليك بعد 3 ايام يقول الله يشهمه بالريحة بس، وانت كنت بتحط برفان موصل السنبلاوية. وحد الله. ليه بقى بتقول قدموني؟ لانه رأى في البيت على فراش الموت النعيم والجنة بالروح كالرؤيا المنامية. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. هو على فراش الموت جلطة خايف من الكفن وخايف من القبر وخايف من أول ليلة. الملائكة تقول إيه؟ ألا تخافوا ولا تحزنوا. تخايف ليه؟ وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. انتم مين؟ انتم مين؟ نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. احنا كنا معاكم في الدنيا ومش هنسيبكم هناك برضه. انت خايف ليه؟ شوف بقى، إذا وضعت الجنازة وحملها الرجال على الأعناق تكلمت، فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت يا ويلها إلى أين تذهبون بها؟ مودين فين؟ أصل هو عارف اللي عمله، واكل حد أخته، مرتشي، حرام، أكل ربا، قاطع رحم، تارك صلاة، نظر للنساء، عاقق والديه، آذي جاره، عامل مصايب، واخد جبل سيئات معاه. طب هيعمل ايه ده حياته طين واخرته اطين، لانه ما قدمش لحياته. يا ليتني قدمت لحياتي. ما هي دي حياتك الاخرويه، هي دي الحياه الحقيقيه. انت عمرك شفت واحد راكب من السنبلاوين للمنصوره واخد معاه بطانيه واخد معاه اكل؟ ليه يا عم؟ معاه ربع ساعه وتبقى في المنصوره. طب انت عمال تبني وتشيد وعمال تحوش من هنا وهنا على ايه؟ ده العمليه كلها ايام وهتموت. مهما طالت ايامك ستموت. شوف، وعندما يوضع في القبر يقول ايه؟ هو قال هو محمول على الخشبة على النعش، قال ايه؟ وغربته، لأنه أصبح غريبا عن العمارة وغريبا عن السيارة وغريبا عن الزوجة والأولاد. الناس اللي بتتكلم في الآخر توحد الله. يا عم اسمع يا عم، انت طول النهار 24 ساعة تتكلم، ساعة الموعظة تتكلم لا إله إلا الله. وإن لم تتعظ في الموت فلن تنفعك المواعظ. ساعة ما الخطيب يتكلم والقارئ يقرأ دي ما كانت كلام. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الرحمة هتنزل القرآن بك. خلينا بقى نخلص كلامنا. وعندما يوضع في قبره يقول ايه؟ خلي بالك انت اول مرة في حياتك تشوف ملكين. والجماعة اللي بيدفنوا في المقابر يقول لك اذا جاءك ملكان شفوقان رحمان فقل لهم بلا فزع ولا خوف ربي الله، واذا سألك الثانية فقل ربي الله، واذا سألك الثالثة فقل لهم بلا فزع ولا خوف. هذا باطل وكذب، ولم يقل عنه النبي محمد عليه الصلاة والسلام. انت يا مولانا انت بتغششه؟ احنا في لجنة امتحان. اسمع مني الكلمة دي بس. الناس اللي بتتكلم عن المقابر وبتدفن كلمة واحدة بس. كم من علماء أبكوا الناس في المساجد
ولا يستطيع في القبر جواب، لأنه مرتشي وكذاب ومنافق. هيجاوب في القبر؟ ده اللسان اللي تعود الجدال والكذب يختم عليه. يقال له من ربك؟ يقول ها لا أدري. ما دينك؟ لا أدري. ما نبيك؟ لا أدري. ما عاش لله وما عاش لرسول الله. مش عارف حاجة. شوف بقى لما يوضع في القبر ويغلق عليه الباب، عارف يقول ايه؟ ووحدته. وحد كمان مرة. زود رصيدك وقول لا اله الا الله. انا مش عايز اطول على الشيخ محرم لانه امتعنا والله النهارده. اسال الله ان يفتح علي وان يحرم جسده على النار واياكم. وبعدين الشيخ النهارده قرأ لنا سورة الحجرات كلها أداء. لا يسخر قوم من قوم ولا يغضب بعضكم بعضا وإنما المؤمنون إخوة. وإحنا قاعدين نمصمص وكلام في الفاضي. يا أخي ده الشيخ محرم النهارده قرأ وربنا كان فاتح عليه. أنت عملت بآية من الشيخ قرأها، ده أنت قاعد في المسجد بتختار أخوك المسلم، عمال تجيب سيرة أخوك وبنى وعمل وعبد في البنك ده ودلقين ده، وأنت قاعد في الميتة وهو قاعد الشيخ بيقول ولا يغتب بعضكم بعض ولا يغتب بعضكم، وأنت بتغتب برضه. يعني بتسمع ومش عايز تطاع. طب وحد بالله. يقول ايه بقى؟ ووحدته فينادى عليه من قبل الملك. وحد الملك. يقولوا ايه؟ لقد رجعوا وتركوك وفي التراب وضعوك وإلى بابنا وجهوك وإلى حسابنا تركوك ولا يبقى معك إلا أنا وأنا الحي الذي لا أموت. شوف الملك. أنت خايف ليه؟ فأنت اليوم ضيفنا والكرم وصفنا، ومن كان الكرم وصفه لا يخيب أبدا ضيفه. لا أريد أن أطيل، فالموعظة كما قال صلى الله عليه وسلم إذا وعظت فأوجز فإن كثرة الكلام ينسي بعضه بعضا. أيها الأحبة الكرام، نصيحتي لكم انشغل بنفسك وأعد لموتك، فالقبر سيضمك والقيامة ستجمعنا وأمام الله عز وجل تسأل عن الكبير والصغير وعن القطمير. عارف القطمير؟ القطمير ده ايه؟ ما يملكون من قطمير. ربنا بيقول على الكفرة ما يملكون من قطمير. انت عارف البلحية؟ تفتح البلح كده تلاقي فوق النجاية حاجة بيضة كده، بتاع الخفيفة اللي فوق بتاع اللي عارف ايه؟ بتاع البيضة اللي عاملة زي الشفاف فوق النجاية دي، هي دي القطمير. اللي في النوايا دي هي دي القطمير. يعني انت عندك عمارات لو مت دلوقتي واتكفنت هتروح هناك لوحدك ولا انت واخد حاجة، فرصتك انتهت. هو ده القطمير ده لا تملكه حد. القطمير ده ما تملكوش. ندعو لأمنا الراحلة بقى ما سرقناش. نسأل الله سبحانه في هذه الساعة أن يجعلها أسعد الليالي عليها. اللهم اجعل هذه الليلة أسعد الليالي عليها يا رب العالمين. اللهم انقلها من مراتع الدود إلى جنة الخلود برحمتك يا عزيز يا غفور. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وسامحوني على الإطالة.